السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. النهاردة معانا عرض جديد، شقة أول صف على البحر مباشرة للبيع بالكاش وبالتقسيط، بالطابق الثاني علوي، أسانسير شغال، تاني شارع من الرئيسي في قرية شاطئ النخيل الإسكندرية. دي رؤية البحر من البلكونة. شقة مكونة من غرفتين وريسبشن ومطبخ وحمام على البحر مباشرة. دي البلكونة، بلكونة بتطل على البحر مباشرة والشارع. ده ريسبشن قطعتين، مساحة كبيرة. الشقة متشطبة بالكامل تشطيب راقي جدا. الشقة متشطبة جبسن بورد بالكامل. شقة مكونة من غرفتين وريسبشن ومطبخ وحمام، ومطبخ امريكان من على الريسبشن، مبني بالطوب الفرعوني. شقة مسجلة بها عداد كهرباء خاص وعداد مية خاص، معلهاش اي مديونات، تصلح للسكن والمصيف والاستثمار العقاري. اول صف على البحر مباشرة ان شاء الله، البيع بالكاش وبالتقسيط. دقيقتين مشي للشارع الرئيسي. ده المطبخ، مطبخ امريكان من على الريسبشن. شقة بالطابق الثاني علوي، اسانسير شغال. دي الغرفة الأولى، غرفة مساحتها كبيرة، متشطبة تشطيب جبسن بورد، شباك على البحر مباشرة. دي رؤية البحر من الغرفة الأولى. الشقة ترى البحر بالكامل. ما تنسوش تشتركوا معانا في القناة وتفعلوا الجرس عشان بننزل كل يوم عروض جديدة على قناتنا على اليوتيوب الساعة 5 مساء. ده الحمام. حمام سوبر لوكس. دي الغرفة الثانية، نفس المساحة ونفس التشطيب، شباك على البحر مباشرة. شقة مميزة جدا بموقع سكني ممتاز. دي رؤية البحر من الغرفة الثانية. يوجد بالقرية أمن وبوابات وحواجز أمواج وشواطئ خاصة وعامة وكافيهات ومطاعم ونوادي وفندق دار الدفاع الجوي. ده ريسبشن من زاوية أخرى. عمارة بناء وترخيص قوات مسلحة، رخصة أرض ورخصة مباني. ويوجد حارس خاص بالعمارة واتحاد ملاك. شقة تصلح للسكن والمصيف والاستثمار العقاري، للبيع بالكاش وبالتقسيط. الشقة معلهاش أي مديونات أو متأخرات. الأوراق والمستندات بتتم في القاهرة، في مدينة نصر، في رابعة العدوية، شارع الطيران، بالجمعية خاصة بالمدينة، جمعية قوات مسلحة.
ويوجد أيضا بالقرية شقق وشاليهات ورواف مساحات مختلفة وأسعار مختلفة للبيع بالكاش وبالتقسيط، وقسط على 24 شهر بمقدم 40% تعاقد واستلام فوري. ويوجد أيضا بالقرية كنتاكي وبيتزا كوين وحضرموت وجاد وسنترال للخطوط الأرضي. العنوان الإسكندرية، شاطئ النخيل العجمي، المدينة التابعة للقوات المسلحة. ما تنسوش تشتركوا معانا في القناة وتفعلوا الجرس عشان بننزل كل يوم عروض جديدة. سعر الشقة بالتقسيط 620,000 قسط على 24 شهر بمقدم 40% تعاقد واستلام فوري. وسعر الشقة في الكاش 570,000 مقابل التفاوض. وشكرا لحضراتكم، كان معكم حسن علاء، شاطئ النخيل الإسكندرية.